واحد السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم. هاكم مبروك. عندي واحد الملاحظه. ملاحظة شنو هي؟ اليوم غادي نهضر على الثقة في المدرب ديالك، لان واحد حاجة اللي كتداول في عالم العاب القوى ما بين العداء، وما كنعممش، بعض منهم كيسولك على المدرب ديالك شكون كيتريني بيك، كتقول ليه شكون المدرب ديالي، كيبدي كيبحث كيسول، يقول لك كيفاش ال programme هادي. من بعد كتقول ليه شنو غندير غدوه ولا بعد غدا ولا شنو غندير في la semaine مثلا، كيولي يشوش لك على ال programme، ماشي هو هذاك، لا ما خصكش دير هادي، لا خصك دير هادي. خويا، الا عندك programme ديالك خليه عندك، ولا عندك مدرب ديالك ما تبقاش تجاهر به مع الناس ومع les athlètes. احترم المدرب ديالك ودير الثقة في نفسك والثقة في المدرب الا بغيت توصل، لان الا كانت الثقة كاين كل شيء. ولا كنت كتثق في ال programme غتوصل، ولا ما كنتش كتثق في ال programme حسن ليك، ولا كتشكك فيه حسن ليك قلب ليك على مدرب، ولا الا كنت انت براسك كتعرف تريني، تريني بروحك حسن ليك وهني راسك. لهذا ثقة في المدرب، بغيت توصل كيما كيضحي معاك هو في ال programme، كيكتب لك ال programme، كيسلخ راسو باش يكتب لك ال programme، حتى انت اعطيه الثقة وثق فيه. بغيت توصل ثق في المدرب، لان هذه ما هدرتش غير هكذا عن فراغ، انا بودني سمعتها شحال من خطره. وكيجي واحد يقول لك كذا ما كذا. لهذا انت عندك مدرب ديالك وعندك programme ديالك خليه عندك. والسلام عليكم.